شني قبينا تطقون على ديمبلي الباريسي، ماكو سبح ما ادري شني، والله شلون هدفت على برشلونة. عمي كني الشابع ضيم وياهم وطرق الاصابات وحتى حصر علي الخبزة. هسه عمي انا نعمه هديف واكل واشرب، شني كاتن الضيم وياهم. امه تقول جاية عراضه وداقين البيت مالني، وواحد قام يصيح ديمبلي انت مطلوب دم وما ادري شنو، ويعني هسه ما تقول لي يعني بيها علي انا مطلوب عشاريا عليه، من ما تقول لي شو مسوي، بايق ناهب كاتل لي واحد شنو والله، يعني غير واحد يلعب طوبة وفاز على الفريق السابق، شنو يعني شو مسواني؟ يتضحك اراكم من خلصت اللعبة جانا قال لي ديمبلي بروح ابوك ما داينا 5، قلت له اخوي شو تسوي؟ يقول لي تشافي خذ السيارة وخذ الفروخ وراح وما رضى يصعدني. قلت له صدق كذب هاي مال السودن؟ قال هو لابك تشافي. اعطيته 10، قلت له بخدمتك ما تفضل يوم يمنا تبات. قال رحم الله والديك اخوي انت هم عليك سمعه مو زينة ونعم الله عليك، انا هاي 10 راح اروح للشطره نفرات وهلبت ما يصير شيء هناك، خاف يقتلوني خاف ما ادري.